حياكم الله طالباتنا طلابنا. قبل بدء اضغط على اللايك حتى يوصل اكبر عدد من الطلاب، واشترك وفعل زر الجرس اذا كنت ما مشترك. راح تكون عندنا 3 محاور بهذا المقطع. طبعا الموعد اللي راح يتم به اعلان التقاليص هو تقريبا يوم الاحد، حسب المؤكد من وزارة التربية وهيئة الراي والاجتماع اللي طلعوا بان يوم الاحد راح يتم تعميم الكتاب، وما هي الكتب اللي راح يصير بها تقاليص، راح تكون فصول او راح تكون مواضيع من داخل الفصول. الحذوفات بنسبة 90% راح تكون نفس حذوفات العام السابق، بسبب انه اغلب المدارس شرحت المواد على الحذف القديم. الاجتماع من الممكن راح يكون اليوم حتى يوم الاحد يتم تعميم الكتاب بالمدارس، لضيق الوقت وقرب امتحانات نصف السنة لطلاب السادس العلمي وطلاب الصف الثالث المتوسط. الحذوفات حسب ما نشرت انه راح تكون من الاحياء حذف فصل رابع والخامس من الوراثة الكمية للنهاية. اما بخصوص طلبة الجامعات فانه الاخبار اكدت انه طلبة الدور الثالث اللي راح ينجحون من الدور الثالث، اغلب السنين انه كان ينجح من الدور الثالث ينتظر السنة اللي بعدها حتى يقدر يقدم على الجامعات، اما هاي السنة صار استثناء من انه ممكن يقدمون، وراح ايضا تكون امتحانات راح تختلف عن طلبة الدور الاول والدور الثاني، وايضا على الجامعات الاهلية وكذلك على الموازي، خصوصا انه ايضا علنت وزارة التربية لطلبة الصف السادس العلمي انه يمكن انه يحملون مادة او مادتين يمتحنون بها بال final بدون انه يعيدون سنة كاملة. هذا ما لدينا، لا تنسى الاشتراك وتفعيل زر الجرس. تحياتنا لكم.